هنا في كام اوضه يا حاج؟ في اوضتين فوق بعض. في اوضتين فوق بعض؟ فوق بعض ازاي؟ هو فوق هنا ممكن يطلع حاجه؟ شوف حضرتك تعالى. ده مش هنا، ده خشب ده. ايوه حضرتك ده خشب. طب ازاي يبقى في حد فوق هنا؟ لا حضرتك ده احنا عاملينه ده عشان الواد لو فوق اتنطط ممكن ينزل عليك تحت هنا. لا ما حضرتك ده معمول كده عشان النطره، دي معموله زي بلكونه. النطره ايه؟ ما النطره حتى تخش منها الميه. ما حضرتك هنعمل ايه طيب؟ هم كذا مره يقولوا احنا هنهد المنطقه ونديكوا شقق ومفيش حاجه بتتعمل. حضرتك زي ما انت شايف البيوت كلها مشققه كده كذا. زي ما انتم شايفين، زي ما قلت قبل كده، التشقيق ده كله نتيجه ان هنا مفيش مجاري، مفيش صرف صحي، فالميه بتنزل تحت الارض بتطفح عشان ما بتتشالش، بتطلع تاني على البيوت، بتعملها بقى تعمل فيها شروخ. كلها هنا طرنشات. يعني دي المفروض دي ايه؟ دي شقه ولا اوض ولا ايه دي؟ لا هو يعتبر دي اوضه واحده بس، انا عشان خاطر يعني قاعد فيها، واحد تاني عمل اوضه فوق منها عشان يتجوز فيها، سلمها اهي. الواحد ده قريبك؟ ابني. ابنك؟ ده ابني. يعني انا كنت قاعده مربياهم في الاوضه دي. مربياهم في الاوضه دي 6 عيال. 6 عيال في الاوضه دي؟ في الاوضه ده اهي. اسمحي لنا نبص عليها. اتفضل. 6 انفار. انا عايز اعرف 6 انفار عايشين هنا ازاي؟ كنت عايشه انا وعيالي هنا 6 انفار. بيناموا ازاي طب؟ اهو بنعمل ايه؟ نعمل ايه؟ يعني هنا عيلين مثلا؟ لا ما كناش حاطين الكنب دي، كنا على الله كده على الارض. ده لما بنتجوز بقى. بس انت هنا ما بتخافيش في البرد ده ان البيت ده يقع عليكي؟ ربك يا بيبي بيحفظ بقى، هنعمل ايه؟ يعني ده انت عندك السقف. هنعمل ايه؟ الكهرباء دي سرقه ولا قانون؟ لا انا عداده، وفي اكتريتهم عندهم عدادات في الحته هنا. يعني اذا كانت دي عدادات كهرباء رسمي. لا رسمي. ووصلات نور بيدفعوا عوايد، طب ليه ما نعملهمش يا سياده المحافظ على انهم مواطنين من ليهم حقوق عندنا؟ اذا كانوا هم النهارده الدوله معترفه بيهم ومدخله عدادات كهرباء ومنمره البيوت من بره وبيدفعوا ميه وبيدفعوا عوايد، طب ما نعترف بيهم ونصلح لهم حياتهم دي. الزباله تتشال اللي موجوده بره، المجاري تتوصل هنا، يبقى في حياه كريمه. يا اما دي منطقه عشوائيه يا اما منطقه مش عشوائيه. العداد ده يقول انها منطقه مش عشوائيه، يا اما تتطور يا اما تشوفوا لهم حل. لكن الناس دي تعيش بالطريقه دي في البيوت دي من غير سقف من غير حياه كريمه، ده حرام وما يرضيش حد كمان. الاوضه دي فوق الاوضه دي بنيها انا. ده انت بنيها كده؟ هو ده البيت ودي حته الحمام. يعني انا طبعا مش متخيل انتوا بنينها ازاي وعاملينها ازاي. قول لي بقى، دي اوضه اللي فوق دي؟ اوضه وده شباك وشباك. ده ممكن يقع. ومعايا اسره اولادي. يعني ده ممكن يقع اللي تحتيه، لان اولا ده يعني انا مش مصدق اللي بشوفه ده الخشب مفلق. بص يا استاذ عمرو، احنا عايشين على اللي مكتوب لنا هنلاقيه. طالما عايشين هنا ومغلوبين على امرنا، عايشين على اللي مكتوب لنا هنلاقيه. تقول ايه للمسؤولين؟ هنقول ايه باللي احنا عايشين فيه ده؟ اقول لك حسبي الله ونعم الوكيل ولا اقول ايه؟ شوف حضرتك انت ادرى مني واعلى مني في الفهم. شوف حضرتك انت هتقول ايه وهتعلن ايه وتقول ايه. مش عارف اقول ايه والله، ربنا يقويك ويصبر. الله محمد رسول الله. زي ما احنا شايفين برضو، عشان خاطر اوري احنا فين. شايفين الصوره دي؟ شايفين ده كوبري هنا في مدينه، كوبري الاوتوستراد. يعني انا عايز ابينه للساده المشاهدين وللسيد الدكتور رئيس مجلس الوزراء، عشان يمكن هو اكيد ما جاش هنا قبل كده وما يعرفش ان في ناس مواطنين صالحين عايشين هنا. احنا هنا في وسط القاهره دكتور نظيف. الصوره دي من قلب القاهره، مش في منطقه عشوائيه على حدود القاهره او في اي قريه اخرى. يعني حجم المأساة هنا كبير نتيجه ان احنا الموقع كمان غريب. شريط قطر وكوبري فوقينا وناس مش لاقيه الله، لا ميه ولا مجاري ولا كهرباء. معنى الكهرباء ديت هنا مستغلينها. في ناس مركبه عدادات وناس مقدمه على عدادات. هنا اللي مش اللي واخد من العداد بياخد من الكاب. بيعمل ايه بقى؟ بيضرب. طبعا قبل كده احنا الجمهور كله صور ايه كهرباء ضربت عند بخيت دوت ومن الناحيه الثانيه. فاحنا بنقول دخلوا لنا عدادات
عشان انتوا تستفادوا واحنا نبقى عايشين بامان. مظبوط. هنا مفيش الكلام ده. اي واحد بيشرح نفسه مثلا زي يقول لك انا هدخل لكم مجاري وهدخل لكم مش عارف ايه وايه، بعد ما بياخد المصلب بتاعه لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. يعني كل واحد يلا نفسه. يلا نفسي بعد ما قاعد على الكرسي ما استفاد. هنا في ناس اخر يعني اخر معدوده ازاي؟ ناس كويسه وغلابه وبتعمل الكلام ده، بس احنا حاطيننا في صوره غير صورتهم. طب قول يا عم ايه المطلوب؟ ايه الصوره؟ انا المطلوب ان احنا عاوزين نستريح، عاوزين نشم الهوا زي الناس اللي بتشم الهوا دي. قدمت لكم مأساة إنسانية بكل المقاييس ل2000 أسرة مصرية عايشة هنا في وسط القاهرة في منطقة عشش التونسي، لا مية ولا مجاري ولا كهرباء ولا أي حياة كريمة. كل ده والمحافظة والمحافظ شايفين هذه الأوضاع المتردية وساكتين. ساكتين ليه؟ أنا مش عارف. منتظرين إيه برضو مش عارف. هل منتظرين البيوت دي تقع على دماغ أصحابها وبعدين نقول يا ريت اللي جرى مكان؟ الموضوع محتاج شوية ضمير، شوية إحساس، شوية مسؤولية، تحرك سريع لإنقاذ المتبقي، لإنقاذ حياة هؤلاء البشر اللي ملهمش أي ذنب، إنهم في الأول وفي الآخر مواطنين مصريين. وأشكركم جدا جدا.